السلام عليكم. عاملين ايه؟ حابة النهاردة كده اشارك معاكم طريقة تخليل الزيتون. طريقة بسيطة تقعد معانا كده ان شاء الله، ممكن تقعد معانا من السنة للسنة. بمكونات بسيطة جدا. ان شاء الله يعني كلنا نعرف نعملها ونعملها بأبسط طريقة بإذن الله. بس قبل كل حاجة كده كلنا نسمي الله ونصلي على الحبيب كده عشان ربنا يكرمنا كده ان شاء الله. شايفين ده شكل الزيتون يا جماعة بعد بالظبط كده حوالي 10 ايام او 12 يوم حاجة زي كده يعني. تمام. ممكن تاكلي منه، ممكن حابة تسيبيه يقعد معاكي يعني من السنة للسنة بيقعد والله، ما بيجرالهوش أي حاجة. معايا دول كده 3 كيلو من الزيتون. وده عزيز يا جماعة مش تفاح، أنا عامة بحب العزيز يعني التفاح. أنا بجيبه كده وطبعا غسلته، مش بنقعه ولا حاجة، أنا بس حاطاه يعني حاطاه كده في مية على ما بس ايه، بديله شقة بسيطة خالص كده، يعني حاجة كده لا تذكر كده. تمام. زي ما انتوا شايفين كده بالطريقة دي كده من تحت كده بشق الزيتونة شقة بسيطة خالص. ومش بنقعه زي ما قلت لكم، في ناس بتنقعه 3 ايام مش عارفة ايه، انا ما لا انا مش بنقعه والله. دي طريقتي في تخليل الزيتون، بعتمدها على طول، بيقعد معايا من السنة للسنة يعني. بصوا بيقعد معايا لحد ما يخلص خالص زي الفل يعني، من اول واحدة لحد اخر واحدة. بس ايه، اتبعوا كده الخطوات معايا كده، وحطوا لي لايك حلو كده من ايديكم، وربنا يصلح حالكم يا رب. زي ما قلت لكم كده انا حطاها بس في الميه على ما ايه يعني، على ما اخلص بس اشقه كده، وبعد كده خلاص اهو كبيت الميه ونقلته كده في حاجه واسعه، طبق واسع كده. وطبعا معايا دول 3 كيلو زيتون، حطيت لهم كيلو شطه زي ما انتم شايفين كده، زي ما هي كده، ولا بشق الشطه ولا باجي يمها خالص. غسلتها برضو، وطبعا ايه بحطها مع الزيتون كده. نقلب بقى كده الشطه على الزيتون كده. في ناس بقى بصوا بتحط جزر، في ناس بتحط براحتكم يا جماعة، في ناس بتحط كرفس، في ناس بتحط توم. انا مش بحط الحاجات دي خالص خالص يعني، هي دي طريقتي وجربوها والله العظيم هتعجبكم جدا جدا. هنا بقى معايا ايه دي، شطة حمراء. طبعا ايه هرستها كده في الكبة، ضربتها كده في الكبة. وبنبدأ بقى كده ايه ننزل بها، هم حوالي كان حوالي كده ايه ربع كيلو شطة، ربع كيلو من الشطة الحمراء. على حسب برضو ما تحب يعني، مش مكترة، لان هي كانت حراقة جدا جدا يعني. زي ما قلت لكم والله يا جماعة جربوا الطريقة هتعجبكم جدا. قلبنا طبعا الشطة هرست الشطة كده على الزيتون. ودي معايا كوباية وربع من الليمون، ليمون عصراه. بصوا انا عصراه بايديا عشان انا حابة الفصوص اللي هي بتاعت الليمون دي تنزل معايا كده، لان لو ضربته مش هتبقى معايا الفصوص دي، فاهمين يا جماعة؟ فانا ايه عصرته بايديا كده وحطيته كده. طبعا دي كوبايه زي ما قلت لكم، كوبايه وربع كبير كده وربع. هنا بصوا انا كنت نسيت حاجه، نسيت الايه شرايح الليمون. هنا برضو انا مقطعه شرايح كده من الليمون. شرايح من الليمون كده قلبتها. يعني معايا حوالي نص كيلو من الليمون كده، قطعته شرايح وحطيته على الزيتون وقلبته. وقلبت كل ده كده مع بعضه، طبعا عبناه بقى كده في البرطمانات. معايا هنا بقى محلول الملح، طبعا انا ضاربه هنا عامله هنا الشطه. فمكان ما انا ايه فرمه الشطه كده، حطيت الميه يعني. طبعا زي ما احنا عارفين ومتعودين ان لتر الميه او اللي هم 4 مجات من الميه دول لتر، بياخدوا معايا 5 معالق من الملح. عشان يكون الملح بتاعك مظبوط، في ناس بتحط 4 بس بيكون عادي. عشان يكون مظبوط حطي 5 معالق من الملح. وضربناها كده برضو في الكبة. وطبعا بقى حطينا بقى حطينا كده على الزيتون زي ما انتوا شايفين، وقفلنا البرطمان بالشكل ده. ده شكله بقى حاجة كده يعني، مفيش اسهل من كده، سهل جدا. ما بنحطش بقى جزر، ما بنحطش كرفس ولا توم ولا حاجات من دي يا جماعة. لا أنا مش بحطها خالص، ولا بحب طعمها في الزيتون. هو ده زيتون يا جماعة، احنا لما بنجيب الزيتون من بره بيبقى زيتون بس. ممكن الشطة معاه تمام، الليمون معاه ماشي زي الفل، لكن الجزر والحاجات دي لا. ودي أذواق برضو، انت وراحتك يعني حريتك. وده شكله زي ما قلت لكم بعد حوالي 10 ايام كده، ده شكل الشطة والزيتون. انا الامانة يعني ايه، هو لسه فيه مرارة شوية، بس والله العظيم طعمه ولا اروع. جربوها يعجبكم جدا جدا.
متنسونيش بقى كده بلايك حلو من ايديكم كده، وكومنت حلو منكم تشجيعا ليا. بحبكم جدا في الله. جربوا الطريقة هتعجبكم جدا جدا. مع السلامة.